يعتبر الزعتر البري من الأعشاب التي تفيد الحامل في الشهور الأخيرة وليست الأولى من الحمل، لأنه من محفزات الولادة. لذلك يجب على الحامل أن تعرف بعض المعلومات عن الزعتر. يختلف الزعتر البري عن الزعتر العادي. إن الزعتر البري ينمو في شمال إفريقيا وآسيا وأوروبا وأمريكا الشمالية، لكن أصله هو منطقة حوض البحر المتوسط. إن الزعتر العادي يسمى مفرح الجبال لأنه ينمو في الجبال، لذلك يستخدم الزعتر البري في تغذية الحامل، ويعرف بالأوريجانو في البلاد العربية، ويضاف إلى الطعام كنوع من المشهيات وفاتح للشهية، كما يستخدم كنوع من مسهلات الولادة، لذلك لا يعطى في الشهور الأولى من الحمل. إن الزعتر يقلل من القيء والغثيان في الشهور الأولى، كما يحتوي على عناصر غذائية عالية مما يجعله من الأطعمة التي تحارب فقر الدم. ويعتبر الزعتر من الأعشاب التي تقوي المناعة، كما تقي الحامل من الأمراض خلال فترة الحمل، فهو يطهر الجهاز التنفسي والهضمي، كما يحمي الحامل من الإمساك الذي من الممكن أن يصيبها في أول الحمل وآخره، حيث يبطئ حركة الأمعاء. وتنحصر أضرار الزعتر فيما يلي: لا يفضل تناوله في الأشهر الأولى لأنه يسبب الإجهاض، كما يفضل عدم تناوله بالنسبة للحامل التي تنوي الولادة عن طريق الجراحة القيصرية، لأن الزعتر يعتبر من الأعشاب التي تبطئ تخثر الدم مما يعرض الحامل لخطر النزيف أثناء الولادة القيصرية. وهناك بعض النساء يعانين مما يعرف بحساسية الزعتر، فيجب التوقف عن تناوله خلال فترة الحمل. كما يجب على الحامل أن تتناول مشروب الزعتر باعتدال، ويجب عليها إضافته إلى السلطات أيضا باعتدال. ويفيد منقوع أوراق الزعتر للحامل، حيث توضع قبضة يد من أوراقه الخضراء أو الجافة على كأس من الماء الساخن، ثم يغطى لمدة ربع ساعة، ثم يصفى ويشرب. من الممكن أن يحلى بالعسل، ويعمل منقوع الزعتر في الشهر التاسع من الحمل. يحتوي منقوع الزعتر على مضادات الأكسدة التي تفيد الحامل لتقوية المناعة وهي على وشك الوضع، كما يزيد المنقوع من تقلصات الرحم، فهو من محفزات الولادة الطبيعية، لذلك يستخدم لتسهيل الولادة. وهناك بعض النساء يستخدمن منقوع الزعتر حيث تقف السيدات الحوامل فوق الوعاء يتصاعد منه بخار المنقوع المضاف له أوراق المرمية، ما يحفز الطلق، وهي طريقة صحيحة وقد ثبت فعاليتها. يحتوي الزعتر على عناصر غذائية تقوي وتغذي الحامل وتمدها بالعناصر المهمة لها وللجنين، حيث يحتوي على الحديد والثيامين والكالسيوم وفيتامين سي. ويساعد الزعتر على تقليل القلق الذي ينتاب الحامل في الشهور الأولى، كما يقلل من إصابتها بالبرد والرشح والأنفلونزا. ويحمي الزعتر أسنان الحامل، حيث تتمضمض به الحامل إذا تعرضت لمشكلة التهابات اللثة، والسبب تغيرات الهرمونات، وهذا عندما تنزف لثتها في بعض الأحيان. إن الزعتر يعقم ويطهر الفم، كما يحمي الزعتر الحامل من الإصابة بالإمساك المزعج، ويستخدم كغسول لعلاج أي التهابات جلدية تتعرض لها الحامل في الشهور الأولى، بدلا من الكريمات التي تحتوي على الكورتيزون.